40 راه هو في لا كارونتين، حنا عطينا اقل ما كاين، عطينا هي 22 والسي احمد الصفريوي عنده 6 ياك 6 سنين اللي حيدتيها من 22 عام، شحال تبقى عندها السيده هادي؟ غتبقى عندها 16 عام. وإلا درنا لها 9 شهور ديال الحمل، يعني فاش كنلعبوا حنا كنلعبوا في كانزو، ولا درنا لها هذا حتى هو 40 عام ونقصنا ليه هذا العام وهذا الشيء وسميتو غنلعبوا في 33 عام ولا حتى 30، يعني هذا 30 وهي تقريبا كانزو. هذا اقل تقدير، سو كي فو دير انه عنده الدوبل ديال لاج ديالها. وهذا الشيء من الحوايج اللي غيخليو لنا هذه القصه تخرج، وهذا الشيء من الحوايج اللي عقلتو قلت لكم لا بواط ا ميرفي لو فيريتابل امي دو ناراتور. وهذا الشيء علاش قلت لك il se sent seul، لانه في دار اللي هو طفل، ونقدروا نقولوا ان اللي تتربيه غاديه توصلته ل6 سنين راه حتى هي كانت طفله، وان هذا الراجل كبير بالمقارنه معها، فلذلك راه ما غتكونش واحد التفاهم وما يكونش حنا كما كنتصوروا حياتنا. حيت بزاف ديال الناس اللي كنلاحظ انا في الجهوي كيبقى يجاوب دو سون بروبر اكسبيريونس. لا دابا انا كنهزك وكنديك معايا لا نيسونس ديال احمد الصفريوي، كنديك معايا ليبوك اللي كتب فيها احمد الصفريوي وعافاكم، سوا في اونتيغون سوا في لا بواط ا ميرفي سوا في لو ديرني جور دان كونداني. راه الا ما درتيش هادشي اون كونسيديراسيون انك تتهز من 2017 اللي انت فيها دابا وكتمشي لهذيك الوقيته ديال احمد الصفريوي، فخصك تعرف وتكون عندك يقين تمام اليقين انك غتكون ديما لي ريبونس ديالك بريسك ا كوتي د لا بلاك. علاش بعض المرات كتجاوب بالفهم ديالك للقصه، فهمتيني؟ حيت انا يقدر شي واحد يقول لي ويلي 30 عام وهي عندها 15 عام، لا انا ما يمكنش لي نتزوج بها. لا انا ما تنهضرش عليك دابا انت، انا كنهضر على السي عبد السلام في ديك الوقيته، كنهضر على لاله زبيده في ديك الوقيته، على كيفاش كيفكروا. وهذا الشيء اللي كتب لنا احمد الصفريوي، وهذا هو لو ميلتينغ بوت، هذا هو لو ميلتينغ بوت، وهذا هو شنو بغى يقول احمد الصفريوي، وهذا هو لا ليتيراتور ماغريبين ديكسبرسيون فرونسيز، انه il est en train de transmettre même les pensées du marocain في هذيك الوقيته، ميم المغربي كيفاش تيفكر وفين غاديه به الحياه وكيفاش هو عايش وكيفاش هو تيفكر. وهنا بغيت نرجع لكم لواحد الحاجه، عافاكم بريتي اتونسيون ا شاك شوز اللي حنا اون تران ديكسبليكي. علاش؟ حيت بزاف ديال الناس كيجاوب على الاسئله الاولى، عقلتوا على ديك 10 النقاط الاولى ديال سيتوي لو باساج. نبداو من الاول ياك لو طابلو. هنا لو نون دو لوفر، لوتور، لا داني دو باريسيون، 3 اوفر دو ميم اوتور. طق دزتي جبتي النقطه، واخا سيتوي لو باساج جبتي النقطه. سؤال مباشر، علاش بوركوا في هذا الباساج دار هذا البيرسوناج هذه وما دارش هذه؟ طق جاوبتي النقطه. جيتي لي فيغور دو ستيل، لي فيغور دو ستيل غنشرحوها ان شاء الله حتى هي، وجاوبتي طق نقطه، طق جبتي 10 سيدي في لا كومبريونسيون. كتجي ليكسبرسيون اكريت انت ما محطوطش في لو كونتكست، واش عرفتي ليكسبرسيون اكريت راه 10 ديال النقاط، راه ملي كتجيب فيها 4 ولا شي حاجه راه كتضيع التميز ديالك. يعني كتولي الا جبتي 4 ولا 2 ولا 1 ولا خرجتي كاريمون وعافاك. راه بزاف ديال الناس كيفهموا اور سوجي هي انني عطاوني انشاء على الطياره، اكسبرسيون كريت على الطياره، وانا كتبت لهم على المطار ولا كتبت لهم على سنغافوره. لا راه ماشي هي دي اور سوجي، لان انت راه ماشي راه الاستاذ المنظومه ديال التعليم راه ما كتقولش التلميذ زعما وصل به الحل لحد حتى لانني تنهضر ليه على الطياره وهو تيهضر لي على الفيلم. فهمتيني؟ راه ما يعني ماشي راه ما عشان ماشي مصغرين بكم حتى لهاد الدرجه. ولكن خصك تعرف انه الاور سوجي هو ملي تيكون لو رومون مثلا. علاش بغيت نقول لكم هذه القضيه؟ مثلا تصوروا يجيكم لو سوجي ديال ليكسبرسيون كريت في لا بواط ا ميرفي، كو بونسيفو du mariage d'un homme plus âgé que la femme qu'il va épouser. يلا يجيك سوجي بحال هكا، كو بونسيفو ديال هذا المارياج هذا. سيغت انت غدير واحد لانتروداكسيون على لو مارياج اون جينيرال، سيغت ملي غتجي للديفلوبمون غتقول انا في رايي لا ولا سميتو، ولكن ملي فهمتيني خصك تعطيني دي زيكزامبل وخصك تعطيني لا تيز ولونتي تيز. يعني ها هي لا تيز، انت الا كنتي بوغ لو مارياج سميتو ولكن ملي تجي الكونت خصك تعطيني دي زيكزامبل. بوغ راه غتقول راه حنا دابا كاملين ما بقاش عندنا القضيه، ولاو الناس كيتزوجوا قراب بعضياتهم في لاج، ولكن ملي تجي الكونتر فين هو ليكزامبل اللي غتعطي؟ الا كنتي انت ما فاهمش هذه القضيه. فهمتوني شنو بغيت نقول لكم؟ علاش نقول لك راه انك تقرا الغومون بطريقه عاديه راه هذا الشيء ما تينفعش. راه خصك تقرا الغومون يعني بلاناليز، تقراه بدقه اكثر وتقراه بفهم واحد اخر. فهمتوني شنو بغيت نقول لكم؟ المهم
نكملوا في لي بيرسوناج. الشوافه كنزه اللي اصلا هما ساكنين في الدار ديالها. فويون سي لا برينسيبال لوكاتير دو دار الشوافه، اون لابيل طونت كنزه.